la réplication est le processus au cours duquel l'ADN est synthétisé grâce à l'ADN polymérase. Ce mécanisme permet l'ADN d'être dupliqué, donc doublé. La réplication, il y a le doublage de l'ADN. À partir d'un seul ADN, on va avoir deux ADN. La duplication كتكون في le cycle cellulaire. ملي كتبغي الخلية تضاعف، يعني à partir d'un خلية نقدروا ناخذوا جوج ديال الخلايا، كتوقع مضاعفة ديال ADN، la réplication de l'ADN. كتسمى هاد لا ريبليكاسيون بلا دي ان بوليميراز اللي غادي نشوفوه من بعد كيفاش كيشتغل. Puisque les deux chaînes de l'ADN parental se séparent et que deux nouvelles molécules sont formées, on qualifie ce processus par semi-conservatif, semi-conservateur. بما ان كيكون عندنا لا شين لا دوبل شين، لا شين ديال l'ADN، لا شين ديال الDN كتقسم على جوج وكيتم لا سانتيز ديال اون دوبل شين جداد، شين من هاد الجهه وشين من هاد الجهه، كتسمى هاد البروسيسوس هاد الاشتغال، طريقه الاشتغال يعني سومي كونسيرفاتور، نصف محافظه. هاد نصف محافظه هي التجربه ديال ميسلسون انستال اللي اكتشفت بانها نصف محافظه، نهضروا عليها من بعد ان شاء الله. La réplication va commencer à des endroits précis اللي هما l'origine de réplication. يعني لا ريبليكاسيون ما كتبداش من اي بلاصه، كاينين دي زوريجين ديال لا ريبليكاسيون اللي كيتعرف عليهم لا دي ان بوليميراز، عاد كيبدا لنا لا ترانسكريبسيون، عاد كيبدا لنا لا ريبليكاسيون. Des facteurs d'initiation de la réplication vont reconnaître ces endroits et vont permettre l'ouverture de deux brins d'ADN et ainsi faire apparaître des fourches de réplication. هاد الاوريجين دو ريبليكاسيون كيتعرفوا عليهم دي فاكتور دو ريبليكاسيون اللي هما اللي كيديروا لنا اللي كيقوموا لنا بهذا الدور كامل ديال الاشتغال. Des organettes d'un grand nombre de protéines interviennent dans le mécanisme moléculaire de la réplication de l'ADN, formant le complexe enzymatique de réplication appelé réplosome. بزاف ديال لي بروتيين وبزاف ديال لي زونزيم اللي كيدخلوا لنا في هذه الطريقه ديال في هذه لا ريبليكاسيون، اللي كيديروا لنا واحد لو كومبلكس اللي سميتو لو ريبلوزوم. Les mécanismes de réplication chez les eucaryotes que chez les prokaryotes sont analogues. بحال la réplication de l'ADN est semi-conservative et bidirectionnelle. Semi-conservatif et bidirectionnel. كتعني سومي كونسيرفاتيف شحنا هي نصف محافظه، بيديريكسيونيل يعني كتمشي عندنا اوريجين ديال لا ريبليكاسيون، هاد لوريجين لا ريبليكاسيون كتمشي في هاد الاتجاه وفي هاد الاتجاه، يعني لا ريبليكاسيون اي بيديريكسيونيل. لا فورس دو ريبليكاسيون كتنقسم لثلاثه المراحل، هي لينيسياسيون دو لا ريبليكاسيون، ليلونغاسيون ولا لا سانتيز دي ان، وعاد لا تيرمينيزم. هذه هي لا فورس دو ريبليكاسيون وهذا هو لو ريبلوزوم. ولي بروتين اللي كيدخلوا فيهم اللي كيدخلوا في لا ريبلوزوم اللي هي لا دي ان بوليميراز اللي كيدير لنا لا سانتيز، لامورس دائرين، لا دي ان ليغاز، لا دي ان بوليميراز اللي كيتم لا سانتيز ديالو حتى هو، لا دي ان بريماز، لا دي ان بوليميراز لي ليغاز اس اس بي سينجل ستراند باندين بروتين، وعاد لا دي ان توبو ايزوميراز. باش نشرحوا كيف كيوقع هادشي، توبو ايزوميراز قلنا راه لا دي ان راه اونغولي وما يمكنش لا ريبليكاسيون تقول الا كان لا دي ان اونغولي بهذا الشكل، يعني لا توبو ايزوميراز كتفتح لنا لونغولمون ديال لا دي ان. لي هاد لي شنو كدير؟ الدور ديالها انها تكسي لي ليزون اللي كاينين ما بين لي ليزون هيدروجين اللي كاين ما بين لي باز ازوتي ديال اللي كاينين ما بين لي باز ازوتي ديال لا دي ان. كتجي من بعد لا اس اس بي اللي هي سينجل ستراند باندين بروتين. هادو شنو الدور ديالهم؟ الدور ديالهم ما كيحافظوا على لا دي ان باش يبقى لنا مفتوح، باش ما يوقعش لونغولمون ديالو. الا وقع لونغولمون ديالو قبل ما يدوز لا دي ان بوليميراز راه ماشي يوقع والو، ماشي تكون لا ريبليكاسيون ولا حتى حاجه. اذا الدور ديالهم هما لا فيكساسيون ديال لا دي ان ولا ايفيتي لا سورونغولمون دو لا دي ان. واحد الاشياء اللي مهمه، واحد الشيء مهم اللي هو ان لا دي ان بوليميراز ما يقدرش يبدا لا ترانسكريبسيون في دي زوندروا، ما يقدرش يبدا لنا لا ترانسكريبسيون لا ريبليكاسيون، عفوا ما يقدرش يبدا لنا لا ريبليكاسيون. علاش؟ لانه ما يقدرش
يزيد. شنو كاين؟ كاين واحد لامورس ديال لا دي ان، امورس دايرين. امورس دايرين كيتسانتيز كيتسمى لا سانتيز ديالو هو الاول، تقريبا واحد 5 ديال لي باز ازوتي ولا 10 ديال لي باز ازوتي هما اللي كيتم لا سانتيز ديالهم عن طريق ديال لاغين، كتسمى امورس دايرين. هي كتسمى لا سانتيز ديال هاد لامورس، لا دي ان بوليموراز كيكمل، كيبدا لنا لا ريبليكاسيون. الا ما كانتش لامورس ديال لاغين، لا ريبليكاسيون ما غاديش تقدر تكون، لان لا دي ان بوليموراز ما يقدرش يبدا. l'initiation de la réplication. وهادشي اللي هضرت عليه من قبل مع la force ديال la réplication. L'initiation et la réplication ont lieu dans l'origine de la réplication. L'origine de la réplication, il n'y a qu'une seule origine de réplication dans les chromosomes bactériens. Les chromosomes bactériens كاين حيت عندهم غير un seul chromosome اللي هو circulaire، عندهم un seul origine ديال la réplication. Et l'on existe plusieurs chez les eucaryotes. علاش؟ كاينين بزاف عند الزوكاريوت كو لي بروكاريوت. لي زوكاريوت عندهم 23 اي ار ان، 23 اي ار ان، 23 كروم 23 بير دو كروموزوم، يعني كلام 6. الا كان عندنا ان سول اوريجين دو ريبليكاسيون راه غادي يحتاج لنا خصنا الوقت بزاف باش عندنا، لان لا ريبليكاسيون في هاد بلوزيور اوريجين دو ريبليكاسيون راه كتاخد 8 اور 8 ديال السوايع. لو سيكل سيلولير كياخد 8 ديال السوايع. اجي كي الا كانت عندنا غير ان سول اوريجين دو ريبليكاسيون، شحال ديال الوقت غادي يكون عندنا؟ كيكونوا بليزيور اوريجين دو ريبليكاسيون باش كنليميتيو الوقت، كنكتسبوا كنربحوا شويه ديال الوقت في لا ريبليكاسيون. Il existe des protéines capables de reconnaître ces origines et initier la réplication. Ces protéines sont capables d'ouvrir progressivement ce déroule l'ADN. اللي شفناهم قبل اللي هي لي غاز اس اس بي توبو ايزوميراز بزاف. La force de réplication est créée par l'action de l'élégase qui brise les liaisons. قلنا l'élégase كتهرس les liaisons hydrogènes entre les deux brins de double hélice. L'ADN qui permet leur séparation. D'autres protéines peuvent se lier à l'ADN simple bras, ainsi former et éviter la réformation de la double hélice. Ce sont les protéines SSB, Single Strand Binding Protein. C'est au cours de cette phase qu'il y a formation de ribosomes et synthèse de l'ADN. L'élongation de l'ADN progresse toujours dans le sens 5'3'. يعني la réplication تكون دائما في 5' من 5' ل 3'، من 5' phosphate ل 3' OH. Pour le brin en formation, c'est l'ADN polymérase qui ajoute à l'extrémité 3', qui ajoute à l'extrémité 3' de la molécule en formation des deux oxyribonucléotides. Il y a l'ADN polymérase qui est 3', qui synthétise le nouveau brin de l'ADN qui est 5', 3'. Les deux brins de la double hélice d'ADN sont enrôlés dans son opposé. Ils sont antiparallèles et il existe de ce fait le mécanisme différent selon nos brins ADN répliqués. يعني الآخر كيكون عاود كتكون لنا la réplication. كيكون عندنا brin formé ou brin non formé. Il existe ainsi un brin direct au brin précoce et un brin indirect au brin retardé. كاين هذا هو l'origine de réplication. إلا كانت la réplication هنا 5', 3', هذا كيكون brin direct وهذا brin indirect ou le brin précoce. Et le brin complémentaire du brin parental orienté 3' vers 5', il est donc créé de façon continue. Le brin qui est orienté là كان le brin orienté 3', 5', 3', 5', كتكون la réplication ديالو كتكون continue. العكس الاخر ما كتكونش كونتيني، كتكون سو فورم دو فراغمون. يعني كنديروا فراغمون الاول كنجيبوا عاود فراغمون الثاني كنجيبوا فراغمون الثالث، كتسموا دي فراغمون دو كازاكي. لو بران انديريكت et le brin complémentaire du brin parental orientant 5' vers 3' et donc orienté 3' vers 5', elle est créée de façon discontinue sous forme de fragments de Kazakh. L'élongation de la synthèse d'ADN. Une hélicase brise l'ADN hydrogène entre les deux brins et le protéine SP se fixe sur l'ADN monocaténaire pour éviter la réformation de les liaisons entre les deux brins. En amont de la force de réplication, se fixe un topoisomérase 1
est une enzyme qui va permettre d'éviter la torsion entraînée par l'ouverture de la double chaîne par les ligases en coupant un des bras, puis le résultant après déroulement, donc la topoisomérase va permettre le démêlement de deux ADN. كاينه لا توبويزوميراز كما قلنا اللي كتفتح لونغولمون ديال l'ADN. اللي كتفتح لونغولمون يعني كيكون اونغولي هكا كتفتحو باش كتعطيه لنا مطلوق من هنا، وكاين اللي كيبقى مزير ليه بحال اللي كنشدو شي كورده شي كورد كنفتحوها هكا، كنقبطو الكورد وكنفتحوها. كي كنفتحوها كتعطينا واحد سوغونغولمون من بعد من مورا داك الغولمون. داكشي اللي كيؤدي انه يقدر يتهرس لنا l'ADN، يقدر يضيع. كاين واحد الطوبويزوميراز اللي كتخلي تقطعهم واحد الجهه، تقطعهم من بعد اونامو تقطعو. هي كتقطعو كتخفف لونغولمون اللي دار في الاول اللي ايفيتي ان l'ADN يقدر يتهرس. L'ADN polymérase alpha a besoin, l'ADN polymérase a besoin d'une amorce pour fonctionner parce qu'elle ne commence la synthéser que par l'extrémité 3'OH. الاشياء المهمه كما قلت في لافورش هي l'ADN polymérase a besoin d'une amorce. هاد l'amorce pour fonctionner parce qu'il ne commence à synthétiser que par une extrémité 3'OH. هاد 3'OH كيعطينا l'ARN l'amorce d'ARN. هاد عفوا هاد l'amorce اللي كتسمى la primase va en effet synthétiser des amorces d'ARN. La primase كتعطينا des amorces d'ARN avec 3'OH libre. Elle aura donc sur le bras retardé des jonctions ARN-ADN qui seront par la suite éliminées par une exonucléase. Des ADN polymérases particulières vont ensuite combler les lacunes laissées par l'ARN. يعني l'ARN اللي كيعطينا l'amorce هو l'ARN. لا بريماز كتسينتيزي دي زايرين اللي عندهم واحد 3'OH ليبر اللي كتمكن l'ADN polyméras من انه يسينتيزي لنا l'ADN répliquer l'ADN. L'élongation de la synthèse d'ADN هكا كتسم. L'élongation nécessite l'ADN polymérase avec une activité de couper 5' vers 3'. كاينين ثلاثه انواع ديال l'ADN polymérase. كاين l'ADN polymérase 1, l'ADN polymérase 2 et l'ADN polymérase 3 qui synthétise la réplication de l'ADN. L'ADN polymérase 3, 1, نشرحو لكم شويه structure ديالو mononumérique. Le rôle qui éliminer les amorces lors de la réplication et la réparation. يعني عنده كيمكن له حتى هو يدير لا ريبليكاسيون، مي هو اكثريه الادوار اللي كيدير هو لا ريباراسيون، الاصلاح. يعني كي éliminer les amorces ديال l'ARN وكي ريباري لي موفيز اباريمون، يعني الظهور السيء ديال بعض النيوكليوتيدات. عنده بوليميريزاسيون 5' vers 3'، وي يعني كيمكن له يريبليكي اكزونيكلياز 3' vers 5' و اكزونيكلياز 5' 3'. لا فيتيس دو بوليميريزاسيون هي 16 حتى 20 باز بار سكوند، كيمكن له بوليميريزي ب 16 حتى 20 باز بار. لا دي ان بوليميراز 2 الدور الوحيد اللي عنده هو لا ريباراسيون. لا ريباراسيون عنده بوليميريزاسيون اكزونيكلياز، يعني ما عندوش اكزونيكلياز 5' vers 3'. لا دي ان بوليميراز 3 10 sous-unités corps clamp aux protéines associées كتكون 10 ديال لي sous-unités. لا ريبليكاسيون دو l'ADN génomique عنده بوليميريزاسيون 5' vers 3'، يعني و اكزونوكلياز 3' vers 5'، يعني تا هو كياخد واحد الدور في الاصلاح ديال لي موفيز اباريمون. 250 à 1000 bases par seconde. L'élongation est monodirectionnelle, يعني 5' vers 3'. Sur chacun des bras, la synthèse est continue sur le bras avancé et discontinue sur le bras retardé. ماذا يعني؟ بان ليلونغاسيون مونوديركسيونيل يعني شنو؟ يعني كيتم التركيب ديال لا ريبليكاسيون في مونوديركسيونيل. لا هضرنا على لا بوليميريزاسيون. لا بوليميريزاسيون اللي هي هذه كتكون مونوديركسيونيل، يعني من 5' ل 3'. من 5' ل 3'. ما يمكنش تكون عندنا بوليميريزاسيون 3' 5'، امبوسيبل. ليلونغاسيون مونوديركسيونيل كيف كتسمى؟ الا خدينا هذا كاوريجين ديال لا ريبليكاسيون، ناخذ هذا كاوريجين ديال لا ريبليكاسيون. لوريجين ديال لا ريبليكاسيون غتكون عندنا 5' vers 3'. 5' vers 3'.
الا كان هذا هو لو بغا افونسي هذا تكون لو بغا روتاردي. وقلنا بان لا ريبليكاسيون كتكون بي ديريكسيونيل يعني من هاد الجهه ولهاد الجهه. الا كان هذا هو لو بغا افونسي غادي تكون لا سانتيز ديال لا ديال لا دي ان كونتينيو. المقابل ديالو هو بغا روتاردي ماشي تكونش كونتينيو، عاد تكون ديسكونتينيو سو فورم دو فراغمون دو كازاكي، يعني غادي تكون 5 بريم هنا لامورس غادي يزيد واحد شويه غادي يوقف وغادي يعطينا لامورس يزيد واحد شويه يعطينا لامورس. من هاد الجهه عاد تكون لو بغا روتاردي ديال هاد لو بغا هذا، غادي تكون سانتيز هنايا سو فورم دو فراغمون دو كازاكي وهنا سو فورم دو فراغمون دو كازاكي. دا هو لامورس دايرين 5 بريم كيبدا لنا دائما 5 بريم اللي كيعطينا 5 بريم وكيعطينا هنا 3 بريم او اش. هاد 3 بريم او اش هي اللي كتمكن لا دي ان بوليميراز من انه يسانتيزي لنا لا دي ان. لو بغا افونسي كما قلنا وهذا لو بغا روتاردي، بغا افونسي بغا افونسي بغا روتاردي بغا روتاردي. بغا افونسي لا ريبليكاسيون كتكون كونتينيو، بغا روتاردي ماشي كونتينيو. ما حدا كيفتح سانتيزين كانت لا سانتيز ديال هذه عاد تجي عاود غادي يعطينا واحد لامورس هنايا وغادي سانتيزي واحد شويه هنا عاود طول لنا لا ريبليكاسيون غادي يجي واحد شويه ويعطينا لا سانتيز ديال بغا افونسي بغا روتاردي بغا افونسي بغا روتاردي. هادو هما كيتسماو لي فراغمون دو كازاكي ARN plus ADN. La finition de bras. La finition de la réplication كيفاش كتكون؟ هذا هو لو بغا اللي لقينا، هذا هو لا ريبليكاسيون ديال لا دي ان، هذا هو لا دي ان جديد. خصنا نحيدو هاد لي زايغين ومن بعد نلصقو هاد لا دي ان. شكون اللي كيخلي بان لا ديجيستيون ديال لي زامورس دايرين؟ كاينين جوج ديال الحوايج، اما لايغيناز يعني دي بروتين اللي كيديغراديو اللي كيهرسوا لايغين، ولا لا دي ان بوليميراز ان اللي قلنا عنده واحد كيقدر انه يصحح لنا يديغرادي هاد لايغين لامورس دايرين. كيتهرسوا كيجي لا دي ان بوليميراز 3 اللي كيمكن دابا يمكن له يلصق ما بين جوج ديال لي زا دي ان ماشي مشكل، راني ما يمكنلوش يبدا، يمكن له غير يلصق. La reconstitution par l'ADN polymérase 1 ou l'ADN polymérase 3, 5'3', لأنهم بجوجهم عندهم polymérisation 5'3'. من بعد كيجي ما كيمكنلوش يلصق، كتجي لنا واحد نوتر انزيم اللي كيحتاج لا تي بي اللي هي لي غاز بلس ا تي بي وكيعطينا لامورس ديال اللي كيعطينا لا دي ان سو فورم كومبليت يعني بدون شوائب كامل مكمل. La terminaison. Cette phase correspond à l'arrêt de la réplication lorsque deux fourches de réplication se rencontrent et lorsque une fourche rencontre un signal de terminaison de la réplication. Il y a des protéines de terminaison qui freinent les fourches de réplication. هادشي كله خصو يكون retenu. لا تهتموا به، ماشي لا بيولوجي سيلولار سي با لا فان. كاين لا بيولوجي موليكولار، كاين لا جينيتيك، كاين بزاف الامور اللي كيهتموا بهذا، يعني قلت لكم سي لا باز هي خصكم تكونوا عارفين بزاف الامور عليها. Les cas particuliers de la réplication de matériel génétique. Savoir expliquer le mécanisme de la réplication. نقول لكم تعرفوا كيفاش تشرحوا le mécanisme. Savoir définir les spécificités de la réplication de l'ADN mitochondrial. Structure intermédiaire et 3 brins d'ADN polymérase spécifique. Connaître le principe de la réplication de matériel génétique des virus d'ARN. Savoir définir l'activité d'une reverse transcriptase. يعني هادشي كله خص عطيتكم الفكره العامه ديال لا ريبليكاسيون، نتوما خاصكم انكم تفكروا كيفاش تتعاملوا معها بلوس الكور ديالكم، خاصكم تفهموا، خاصكم تحفظوا شويه وتحاولوا تفسروا الامور. Merci pour votre attention et à la prochaine. كما العاده دائما يمكن لكم تشتركوا في القناه، يمكن لكم تتبعوني عن طريق الكونت بيرسونيل ديالي، لاباج تاعي تما. على بروشين.